السلام عليكم خياتي، صباح الخير عليكم ان شاء الله، ولا مسي الخير عليكم ان شاء الله. تلقاكم الفيديو كامل ملاح وبصحه جيده. على بالكم راكم تشوفوا هذه راس تاع الثوم. اليوم حبيت نشارك معكم وصفه تاع اجدادنا مفيده للزكام وكامل امراض الحلق، زكام تاع الوجه تاع العظام كامل. شوفوا هذا اونتيبيوتيك ناتورال، يعني مضاد حيوي بصح يكون طبيعي. زولف لكنت سلامة لكنت مرحبا يسكنت ان شاء الله تسلمت بخير. تسولمت ذاك التيشيرت سكيفات بارطاجا كي كنت يوث لا روسيت ستيشيرت مشاو ندير لونتيبيوتيك ناتورال بوغي نزيك وزيك لا روسيت تاعي سبويان تسوي ذيك هادشي نوكا بحري لا يجري بكل ثيغرسي بحري بوذم بحري لاظام ليسونسيال واكي ثاقي افيكاس مليح. قيمة ديدي ايوا كان تزرمت تكملمت تولمت انا مشيت خما لا روسيت كيزرا بلي لا بلو بارتي كنت سنت تاكلي توجور اتتومتاس جام ويدا كي ديت كتمن تفرجن ابوني ثا لاشين ايوا كان توجور تيليم الحبيبان اكيدي. كما قلت لكم خياتي اللي حبت الوصفه على بالي بزاف منكم اللي يعرفوها خاصه الامهات والاجداد وجدودنا وكامل جداتنا. تفاصلوا تبعوا معايا كيفاش نحضرها. لاحظوا عندي هذا راس تاع الثوم رايح نقشرو ونسكرفجو. ناخذ ساعه دقيقه قارو ثقين تيشيرت تفصل التيشيرت ثقي اتسي تسقشرا اتسقشرا كلي اترابيا ادو على غوركت. شوفوا هنا خياتي هذا الثوم نخلي يعني تولي تبدل لا كولور ديالها. درت لها شويه تاع زيت الزيتون، درت لها الملح. هذا ما كان غير تولي بيضه نكسر عليها يعني اللون تاعها ابيض رايح نكسر عليها حبه بيض. ناك تذقي تيشيرت ثقين وتسرساتي ميترابيا سرساتي ديال شطح زيت وزمور شطح الملح جوست تولي تذا كانت توغا تشبحات اصار زات مليت. هايديك هنا كسرت عليها الحبه تاع البيض ونخلطها شويه والوصفه تكون واجده. ها غير نشوف شويه هذاك البيض الوصفه تكون واجده ونقول لك بالشفا عليك. هذا اكيد تولي مثل كازاس ثملر تمني جوست تكاو كيش تحت ملتقي السخسيه والشجره تكاو وتجاره تيشرتقي. هاي ليك الوصفه جاهزه بالشفا عليكم. ليسونسيال تاقي لا روسيت ان ويلو في سيزي فوزيك نستيت امش كي تجري الكويس مليح. بعد ما طابت لي باش تكون صحيه اكثر رايح نضيف عليها زيت الزيتون. عمرها ماذا بيا تعمريها بزيت الزيتون وتاكليها في الليل قبل ما ترقدي بعد الماكله بساعتين، ولا تاكليها صباح كي تفطني مباشره. ناك تاقي لا روسيت تاقي تشط صبحيت مرات كرا داك ني اجا ناوت تشط دقيق ابري الماكله 6 ساعات بعد ساعتين اتشط. الحصول انا هاد اليوم راني مريضه بلا غريب اما لا راني معتمده هذا الوصفه كي تفكرتها قلت رايحه نشاركها معكم. ما كاش كيما الوصفات تاع جدودنا جداتنا امهاتنا افيكاس الا ما بريتيش ما لقيتيش عليهم ما رايحينش يضروك. برك سحاب لا طونسيون اللي تهبط لهم لا طونسيون ايفيتيو الثوم باسكو على بالكم الثوم راه يهبط لا طونسيون. ناخذ وسنقي هرشا في حريت لا روسيت كي تسميتي دمكتانا ساجات تبارطاجا كي تخد ولا شملي روسيت الجدودنا تيجي داثينا ثيماثينا افيكاس مايلك يعني وكم سحلان ترى وكم تضرون ترى. سحب لا طونسيون كوي ديك مو تصوبوا لا طونسيون ايفيتي التيشيرت باسكو تيشيرت تصوبوا لا طونسيون. المهم حبيبات انا نقول لكم هذه هي الوصفه تاع نهار اليوم. نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في رواحتكم في صحتكم، مع سلامه. جاكم لهنا باي باي ورثوا.